السلام عليكم. هذه وصفه ديال الشعر، 2 دراهم ديال الحنة ديال الشعر و2 دراهم ديال الورد. ما كانش عندكم الورد مطحون ديروا الورد اوراق وخلوه تيغلى مزيان، تيطلق الماء المنافع ديالو. غلى الورد غتخلوه تيبرد شوية، مني كيبرد غتصفيوه في الكاس ومزيان، ما تخلو حتى حاجة في الكاس. وغتجيبوا حداكم الحنة، كلشي داكشي اللي غديروه غتجيبوه. زيدوا شوية الخزامه، زيدوا داك الاعشاب كلها ديال الشعر غتجيبوها من عند العطار وغتزيدوها. غتجيبوا الحنة غديروها في شي اناء باش تخلطوه، غتكبي عليه الماء داك الماء اللي غليناه ديال الورد، وغتشديه غتخلطيه مزيان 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 مزيان. الا كان عاقد زيدي الماء على حسب الشعر ديالك، كان عندك قوي زيدي الحنة، زيدي ديري بحال مثلا دير 3 دراهم ولا 4 دراهم، خلطيه مزيان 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 تيندمج مع يتصايب مزيان. خلطيه مزيان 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 تحد من دوك الحبيبات وداكشي يبقى رطب، يولي رطب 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 مزيان، وخليه حتى يبرد شوية. وديري خلطيه مع شوية زيت العود، واحد معلقه ديال زيت العود، وديريه في شعرك وسيري الحمام.